ايه ده ايس ايس؟ ايه ده؟ عود على المخدة. طب عود على المخدة. خلي الاتنين جنيه معاك، امسكها. ايه ده ايس؟ طيخ. ايه ده؟ ايه ده ايس؟ ايس. ايه ده يا ريتان؟ ايوه عودي، كل بطيخ يا ريتان، كل حتة منه، كل حتة، كل حتة. لو انت جعان ادي ايس. هاتي هاتي ادي ريتان. ايه ده؟ ايه ده؟ خ ادي ايس ادي ريتان. خد من ديك ده حتة يا ريس. ايس هاتي هاتي بابا ده حت. خا ادي الايس. بابا انت جبت بطيخ منين؟ جبته من عند مها، بس عشان ما سخنكش احسن. بيسخ تاخد حقن. بيسخ بطيخ، بيسخ. انا خايف الايس ترجل. عايزة حتة؟ كل حتة من الأيس عشان ما عادش كل